السلام عليكم خوتي خواتاتي، مرحبا والف مرحبا. نهار جديد هذا وفيديو جديد ان شاء الله. اليوم جيت نشارك معكم هذه الوصفه سهله ماهله ديال الكاشير المنزلي، احسن من ديال الزنقه. هذا في رمضان كنحتاجو بزاف الكاشير، كنبغيو نستعملوه بزاف في الوصفات. علاش لا ما نديروهش في الدار، نحضروه في الدار نقيه وغيكون زوين احسن من ديال الزنقه. بغيت نشارك معكم الوصفه ديالي، غادي تعجبكم بزاف. هاد الوصفه ناجحه 100%، نبغيكم تجربوها ان شاء الله وتردوا عليا في التعاليق ان شاء الله الرحمن الرحيم. غيعجبهم الوليدات، غيعجبهم بزاف هاد الكاشير والرائحه ديالو طيبه، خصوصا وانني منسمه بازير. وما نقول لكمش هاد الكاشير زوين بزاف بزاف، نبغيكم تجربوه. وننتقلوا للمقادير اللي غنحتاجو فيه. كنحتاجو في هذا الكاشير هانتوما كي كتشوفوا، عندنا هنايا مواد ساهله وبسيطه موجوده عندنا في البيت، كل واحد عنده هاد المواد. نديرو كاشير طبيعي ديال الدار احسن لنا من ديال الزنقه. كنحتاجو فيه هنايا 3 ديال البيضات، كاس ديال العنبه ديال سبيسيال اولا الفينو اولا السميده الرقيقه. الا ما متوفراش السميده الرقيقه كنديرو كاس ديال الفينو، انا هنا دايره الكاس ديال الفينو اللي كنقولوا ليه سبيسيال. عندنا هنا نص كاس ديال الزيت العاديه، هنا عندنا كاس ديال الروز مسلوق، العبار ديال الروز يكون مسلوق، كاس ديال العنبه. هنا الثومه، جوج دروس ديال الثومه، وبغيت نسمو بشويه د ازير. الا كان متوفر ازير مرحبا، ما كانش نديرو بالنقص. الا كاين الزعتر عاوتاني نقدروا نسمو به، انا عندي ازير غنسم بازير. هنا عندنا شويه ديال القزبر ومعدنوس. هنا عندنا معلقه صغيره عامره مزيان ديال الكمون، معلقه عامره مزيان ديال التحميره، وشويه الملحه على حسب الذوق. وهنايا عندنا التحميره الحاره على حسب الذوق حتى هي، اللي ما بغاش يديرها ما يديرهاش. عندنا هنا 3 د الفرماجات، اي فرماج واي نوع عندنا في الدار نديروه. 3 ديال الحبات، اللي بغى يدير 4 يدير 4، اللي بغى يدير 2 يدير 2. عندنا هنا الزيتون، وعندنا هنا صدر ديال الدجاج. هذا صدر ديال الدجاج قطعته رقيق باش نديرو حتى هو في المونينكس نطحنو يطحن ليا مزيان. عندنا صدر ديال الدجاج، كل واحد والجهد ديالو، اللي عنده شويه يدير شويه، اللي عنده شويه كتير يدير شويه على حسب الجهد ديال كل واحد. المهم التنسيمه ديال الدجاج، الا ما كانش بلاش. هنا عندنا البربه، هذه البربه سلقتها واحد الحبه وحكيتها باش تعطيني اللون الكاشير ديالي طبيعي بلا ما ندير فيه ملون اصطناعي. ان شاء الله غنبداو بسم الله. غنبدا دابا بالسوائل، غنبدا بالبيض هو الاول، 3 ديال البيضات. غنزيد عليه كاس ديال نص كاس ديال الزيت اللي قلنا. غادي نطحنهم ونكملوا المقادير. طحنت البيض والزيت، ودابا غادي نزيد الفرماج وغنزيد المواد كلها تدريجيا. هانتوما غنزيد الفريماجات ديالي، ها هما. غنزيد العطريه، غنزيد القزبور، شويه القزبور، وغنزيد الثومه وازير، وغنزيد البربه ديالي. غادي نطحن كلشي في المولينكس ونرجعو باش نكملوا المقادير الاخرى. انا طحنت المقادير اللي درت في الكاس ديال المولينكس، بقى ليا الروز وبقى ليا الطحين وبقى ليا الدجاج وبقى ليا الزيتون.
الزيتون ما غنديروش، هو اخر حاجه غندير. دابا غادي ندير الدجاج ديالي. انا قطعته رقيق باش يدوز ليا في الكاس ديال المولينكس. غتقطعوه بزاف رقيق باش يدوز. نديرو الطحين ونزيدو الرز ديالنا. غادي نطحنو هادشي ونتلاقاو. ها الكاشير ديالنا، ها الخليط ديال الكاشير ها هو. هانتوما شوفوا كي داير، طحنتو مزيان في مولينكس. كيكون شويه عاقد، ما يكونش جاري بزاف وما يكونش قاصح. هذا هو الخليط ديال الكاشير، هو هذا. هذا الكاشير كنديرو انا في الكويسات هادو ديال العنبه، كيسان العنبه ها هما. دهنتهم بالزيت، دهنتهم مزيان بالزيت. هذا في حاله الا ما عندناش الكاس ديال الكاشير، حيت كاين الكاس ديال الكاشير انا ما عنديش. والسلوفان الا ما عندناش السلوفان، انا حاليا ما عنديش، ما موجودش، غنديرو في الكيسان. صدقوني كيجي بحال نيت كان في الكاس ديال الكاشير، غير حنا خصنا ندهنوه مزيان بالزيت، عاد نصبو فيه الخليط. هانتوما غادي نبدا. غنصب هاد الخليط كله في الكيسان. ما نعمروهمش حتى الفوق باش نخليو ليه فين يتنفس فين يتنفخ. هذا هو القياس اللي غنديرو. كنخليو هنا، هانتوما كنخليو هاد العبار، ما نديروش حتى الفوق. غنبقى نعمر هاد الكيسان ديالي كلهم. عاد نديرو الزيتون. ها الكاشير ديالنا درتو في الكويسات، بقى لينا دابا الزيتون. غادي ندير الزيتون بهذه الطريقه. كنبقى ناخذ الزيتون هكا، تناخذو هكا كنحطو عشوائيا. عاد غندخلو بالمعلق باش يجي باين لينا. بهذه الطريقه كندخل الزيتون داخل. كندخلو لداخل مزيان. غنكمل الكويسات ديالي كلهم وغنجيب الكسكاس غنحط فيه الكيسان. بهذه الطريقه حتى كنحيدو كاع الزيتون كيتخبى، كندخلو لداخل
كي قلت لكم غنجيب الكسكاس دابا. ها الكيسان ديالنا درناهم في الكسكاس بهذه الطريقه. صدقوني هذا الكاشير الا جربتوه غيعجبكم بزاف وغيعجب وليداتكم. صحي وماشي ديال الزنقه، وحنا عرفنا الاطفال ديالنا كيبغيو الكاشير، علاش لا ما نوجدوهش لهم في الدار. هانتوما شوفوا اللون ديالو طبيعي بديك الباربه اللي درنا، ديك الحبه د الباربه اللي درنا، ما فيه لا ملون اصطناعي لا حتى حاجه، مواد كلها صحيه ان شاء الله الرحمن الرحيم. غادي نديروه فوق البرمه، غنغطيوه بهذه الطريقه، نغطيوه مزيان، غنخليوه كيطيب مده 20 حتى 30 دقيقه ان شاء الله، ونتلاقاو. ها الكاشير ديالنا بعد ما طاب، هانتوما كتشوفوا داكشي باش قلت لكم ما تعمروش الكيسان بزاف. هانتوما قطعت وحده، ها هو الزيتون كيبان كيجي رائع ما نقولش لكم. انا نحيد وحده، هانتوما كتشوفوا باقي سخون يلاه. هانتوما رائع. ها هو دابا غادي يبرد وغادي نقطعو. هذه قطعتها باقا سخونه باش نوريكم. كله كيتحيد بسهوله. هانتوما كاشير رائع وناجح 100%. كما كتشوفوا حيد الاخرى. كاشير رائع، نتمنى تجربوه ان شاء الله. غادي يبرد ان شاء الله الرحمن الرحيم وغادي نقطعو. هانتوما تيجي غزال والرائحه طالعه طيبه غزاله، وكاشير نقي ديال الدار نعطيوه لوليداتنا. نتمنى تجربوه ان شاء الله وتخليو ليا تعليق. نتمنى تجربوا هذه الوصفه ديال الكاشير ناجحه 100%. اللي زار القناه ديالي اول مره يدير لي اشتراك ويفعل الجرس فضلا وليس امرا، واللي شارك عندي كنقول ليه شكرا بزاف. ولا فيديو اخر ان شاء الله.